مبارك. Come on, let's celebrate. عيد سعيد. Let's enjoy this happy day. مرحبا حبايب قلبي، كل عام وانتم بألف خير، الله يعودها عليكم بالصحة والسلامة. طبعا هنا احنا كنا عند عيالي وجايين نعايد، وهذاك في صورت لكم اياهن. هنا انا وغدا اول يوم العيد ببيت عيالي، طبعا كانت عزومة كلش حلوة تونسنا بيها. وبعد ما خلصنا الغدا وصار اليوم كملنا، طلعنا ورا العشاء، اخذنا الاطفال لهذا المتنزه، وهنا بدأوا الاطفال يلعبون. اول ما شافوا تونسوا. طبعا هي طلعة سريعة هيجي بس نونس الأطفال، لأن بعد أول يوم العيد يعني ماكو أحد هواية يجي خطار وهاي، فطلعناهم ورا العشاء ونسناهم شوية. طبعا كانت أجواء وايد حلوة والبنات تونسن كلش حلو بالسرسيحات. هنا هم رقاوي السرسحت. وثاني يوم العيد همين طلعنا ورحنا للمدينة الألعاب. طبعا مدينة الألعاب الساحل اسمها، باب الخصيب بعيدة. رحنا لها وجربنا وشفنا، يعني أول مرة نروح لها طبعا. هم والله تونسنا كلش وهواي تونسنا. أهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد، أهلا أهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد. جديد أهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد. وهنا طبعا بس خلصنا لعب الأطفال قلنا خلينا نروح نركب بالدولاب، وهنا بدينا جينا نريد نركب على ما وقفونا إياها. وهنا دخلنا، طبعا أنا كنت كلش مرعوبة وخايفة، صراحة أخاف من المرتفعات، بس بعد قلت خل أجازف وأجرب، لأن صار لي هواي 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 كلش ما راكبة، يعني طبعا من كنت صغيرة شوي كنت أركب وما أخاف. وهنا بعد ما خلصنا رحنا للتصادم. أنا أموت على ألعاب التصادم، أموت عليها كلش أحبها، وأحب حتى يعني أسوق وأحس أجواء إنه أنا جاي أسوق بالشارع وهيك، فكلش تونسنا بهاي الطلعة. هنا أنا بنتي قعدت يمي رقاوي، ومريومة قعدت ويا أبوها، طبعا تونسنا كلش. أهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد. وهنا بعد ما خلصنا رايحين نلعب بالسينما انا وزوجي. طبعا هذا الفيديو انا نشرته، يعني شوية تاخرت بالمونتاج، وتدرون بعد عيد وما ادري شنو، فتاخرت بالنشر مالته. هنا طبينا للسينما، وهاي اول مرة ندخل بالسينما، وهنا اطفالي جاي يلعبون طبعا اصواتهم طالعه. وهنا خلصنا وراجعين للبيت حبايب قلبي، ومع السلامة. اشتركوا بالقناة.